ايه اللي هيخلي اكلك مميز وريحته كده تجيب لاخر الدنيا؟ هي البهارات يا بنات. بدل ما تروحي تجيبيها من عند العطار وانتي مش عارفه هو حاطط فيها ايه، اعمليها بقى بالطريقه ديت، وصدقيني كل اللي هيدوق اكلك هيقولك انتي حاطه فيه ايه من حلاوته. تعالوا بقى اقول لكم عملنا العظمه دي ازاي. اول حاجه يا بنات، انا جبت معلقتين فلفل اسود، معلقتين كبار يا بنات، عليهم معلقتين من الكمون، معلقتين من ورق اللوري، معلقتين من الكوبيبه الصيني، معلقتين من الكزبره الناشفه، معلقتين من زر الورد، ومعلقه كبيره من الحبهان، ومعلقه كبيره من القرنفل اللي هو المسمار يا بنات، وعليهم عود قرفه. بصوا يا بنات، انا كده حطيتهم في الطاسه وولعت النار وهديت النار خالص. انا مش عايزه احمصهم، انا عايزه اطلع ريحتهم بس. اقلبهم بقى كويس كده. اول ما احس ان هو سخن كده معايا شويه بالشكل ده، انزل عليهم على طول بمعلقتين من الزعتر، كله نفس معيار المعلقه يا بنات. طبعا لو عايزه تقللي الكميه قلليها، بس بيبقى بنفس النسبه والتناسب اللي حاطينهم. بس كده اقلبهم بقى كده، احس ان هو خلاص سخن. كل ده على نار هاديه يا بنات. وخلي بالكم يا بنات، احنا بنعمل الحاجه الحصى الاول، وبعد كده بقى هنزل عليهم بالحاجات البودر. معلقه من البصل البودر، ومعلقه من الثوم البودر، ونص معلقه من الجنزبيل، ونص بقى معلقه من اهم مكون عندنا، هو الخرنجان. الخرنجان مش عارفه الصراحه هي الخرنجان ولا الخرندال، يعني قولوا لي، بس انا يعني بقولها الخرنجان. قلبهم كويس بس وانا طافيه النار خلاص، انا مش عايزه حاجه غير السخونه بس بتاعه التوابل. بس كده، واخدها بقى اطحنهم بالشكل ده. شايفين شكله عامل ازاي؟ عاوزه اقول لكم ريحته خطيره بجد يا بنات، تحفه. لو عملتوا الطريقه ديت مش هتعرفوا تجيبوا توابل تاني من بره. يعني انا عن نفسي ما بجيبش توابل من بره خالص، البهارات انا بعملها في البيت. شايفين الشكل عامل ازاي؟ اي بقى برطمان عندك ونحط فيه بقى البهارات بتاعتنا. عاوزه اقول لكم بقى، ده يتحط بقى في كل الاكلات، يعني هتلاقيه في الطواجن موجود، في المشاوي موجود. بصي معاكي في كل حاجه. بصوا هنا يا بنات، انا كنت عامله معاكم السبع بهارات خطيره، مفيش حد ما سالنيش انتي عاملاها ازاي. بجد يا بنات تحفه. وكده يبقى الفيديو بتاعنا خلص، يا رب يكون عجبكم وبألف هنا.